يا هجوس رتب ابيات شعر بنتظى سمع الجمهور ذي حرف شعرك يطرب القوافي جاهز احبات تجي حسب المرا وان كتبنا الشعر صغنا من القاف عذاب الزان ملا قد كتب حرف شعره ما يوضع مجمع الشعر في قافها ما تظلم وانت يا نجم اليمن هات لحنك بالتمام شلي ببياتي عسى كل سامع تعجبه اليمن أفخر بها دامي ما بيها نقيسة خافي قير خصلها لو بلحظة تطلبه احتزم في